طيبتم وطابت أوقاتكم بكل خير. من الفضائية الإريترية نقدم لكم نشرة الأخبار والمستهل بأهم وأبرز العناوين. جولة ميدانية لتقييم برامج التنمية وتعزيز فرص الاستثمار بالإقليم الجنوبي. إحياء اليوم العالمي للمختبرات على مستوى البلاد لأول مرة. تدريب الشباب على بعد غيح. طهران تتمسك بشروطها للتفاوض وتمديد الهدنة في لبنان. النيجر تعلق أنشطة 2900 منظمة محلية وأجنبية. ألمانيا تعدل استراتيجيتها العسكرية وعينها على روسيا. أجرى حاكم الإقليم الجنوبي السيد عبد السباسين برفقة مسؤول مركز الاستثمار بمكتب الرئيس الدكتور ولاي فطور جولة ميدانية للاطلاع على سير تنفيذ البرامج التنموية والاستثمار في عدد من المديريات بالإقليم الجنوبي. الجولة التي نفذت خلال الفترة من 16 إلى 22 من إبريل شملت مديريات منرفرة، عرزة، ميعيني، دكم حرير، باروة، عدغيح، سنعفة وميمنة، حيث تم الوقوف على المشاريع التنموية الجارية بما في ذلك تطوير الموارد المائية إلى جانب الأنشطة الاستثمارية في مجالات الزراعة وتربية الثروة الحيوانية وتصنيع منتجات الألبان، إضافة إلى الصناعات الخفيفة. وخلال الزيارة عقد الوفد لقاءات مع المشرفين والمستثمرين تم خلالها استعراض سير العمل والتحديات القائمة. وفي تصريح له أوضح حاكم الإقليم الجنوبي السيد عبد السباسين أن الإقليم يعمل على تنفيذ برامج تنموية تهدف إلى تهيئة بيئة ملائمة للاستثمار في مختلف القطاعات، مشيرا إلى أن الجهود المبذولة لخلق فرص مشجعة للمزارعين الراغبين في الانخراط في الأنشطة الزراعية. من جانبها أكد الدكتور ولاي فطور أن متابعة الأنشطة الاقتصادية والتنموية على مستوى الأقاليم تساهم في تحديد فرص الاستثمار، مشيرا إلى أن الجولة أتاحت الوقوف على الإمكانيات المتاحة والتحديات، خاصة في مجالات إنتاج الخضروات والفواكه وتربية الماشية وتصنيع الألبان. بدورهم أشار المستثمرون إلى عدد من التحديات أبرزها محدودية الأراضي الصالحة للزراعة والاستثمار وصعوبات النقل ونقص المواد الخام الصناعية. تم إحياء اليوم العالمي للمختبرات لأول مرة على مستوى البلاد في 23 من إبريل في أسمرة. الهدف الرئيسي من إحياء هذا اليوم هو تقدير دور المختبرات في تطوير العمل العلمي وفي تحسين حياة الإنسان وتعزيز شبكة الصحة العامة على عامة وبرامج التنمية الوطنية وضمان دقة الاختبارات وتكريم العاملين في المختبرات الذين يجرون البحوث والابتكارات. وقال الدكتور قبرمث مدير المختبر الوطني لصحة الحيوان والنبات بوزارة الزراعة في كلمة بالمناسبة بأنه يجرى إلى اهتمام كبير بالمختبرات والعمل عليها بنشاط لما تلعبه من دور بالغ الأهمية في التنمية الوطنية والصحة العامة. ووضح أنه بناء على ذلك فإنه تم إنشاء عدد من المختبرات تدعم الهدف الوطني المتمثل في ضمان النمو الاقتصادي للصحة العامة وحماية البيئة وإدارة الموارد الطبيعية. وتم في المناسبة مناقشة ضرورة تهيئة بيئة مناسبة للعمل المشترك والتكاملي وتبادل الخبرات بين الوزارات التي تحتاج إلى خدمات المختبرات. وبناء على ذلك قدم خبراء أوراق توضيحية تبين العمل المختبري الذي تجريه وزارة الزراعة والصحة والأراضي والمياه والبيئة والموارد البحرية والطاقة والمعادن والهيئة الوطنية لمراقبة جودة الأدوية. وأخيرا تم تقديم آراء توصيات تدعو لتعزيز دور المختبرات وتوفير منتجات عالية الجودة وإدخال إجراءات وأساليب على عمل متناسقة وتوفير المعدات اللازمة وإنتاج مختصين مؤهلين وأن تراعى عمليات المختبرات سلامة المهنيين وغيرها من الآراء. تشهد مديرية حقات تنفيذ جهود متكاملة تهدف إلى تنمية الثروة الحيوانية عبر تحسين الخدمات البيطرية وتعزيز الوعي لدى المربين. وأوضح مسؤول الثروة الحيوانية المساعد البيطري محمد عبد الله أن العمل يرتكز على رفع مستوى وعي أصحاب الماشية بأهمية الاستفادة من الخدمات العلاجية واللقاحات، الأمر الذي أسهم في تحسين الوضع الصحي للثروة الحيوانية بالمديرية.
وأشار إلى أنه خلال العام الماضي استفادت آلاف الرؤوس الماشية من خدمات العلاج البيطري، فيما تم تطعيم عشرات الآلاف منها، مثل مسمنا التعاون القائم بين الكوادر الطبية والمربين في تنفيذ هذه الأنشطة. كما استعرض أبرز الأمراض التي تم تسجيلها في المديرية، مؤكدا توفر الأدوية اللازمة وداعيا المربين على تجنب استخدام الأدوية مجهولة المصدر واللجوء إلى الجهات المختصة فور ظهور أي أعراض مرضية. من جهتهم عبر المستفيدون عن تقديرهم للخدمات التي تقدم في المناطق الريفية النائية، مؤكدين أن هذه الجهود تساهم في تحسين إنتاجية مشيتهم وتعزيز مصادر دخلهم. يذكر أن عدد الثروة الحيوانية في مديرية حقات يقدر بنحو 70,000 رأس. تلقى 43 من عمال كلية أوروطة للطب والعلوم الصحية دورة تدريبية في إدارة قواعد البيانات استمرت لأكثر من شهرين. ركز التدريب النظري والعملي على مقدمة عمال قواعد البيانات وأهميتها في إدارة الوثائق، بالإضافة إلى دورها في رفع الكفاءة والفاعلية. وقال ممثل المتدربين في مراسيم التخريج في 23 من إبريل أن المعرفة المكتسبة تعزز كفاءتهم العملية، ودعا إلى مواصلة الاستثمار في بناء قدرات الموظفين. وأوضح عميد كلية أوروطة للطب والعلوم الصحية الدكتور يمان سيوم أن التدريب تم تنظيمه لتصحيح النقص في الخبراء في هذا المجال. عقد سيمينار لأصحاب العمال ومقدمي الخدمات حول إدارة تراخيص الأعمال والاحتياطات الواجب اتخاذها من قبل حامليها في فورو وروبروبيا في 21 من إبريل الجاري. وغطى السيمينار مواضيع متنوعة، منها إصدار تراخيص الأعمال وتجديدها وإلقائها وتعليقها، وإصدار التراخيص التجارية ونقلها. وقالت مسؤولة فرع التجارة في إقليم شمال البحر الأحمر السيدة مسعودة محمد في كلمتها أنه على الرغم من وجوب استيفاء الأفراد والمؤسسات العاملة في الأنشطة الاقتصادية للنماذج المطلوبة والحصول على ترخيص عمل في القطاع المعني، إلا أنها أشارت إلى وجود حالات نادرة لانتهاك تراخيص العمل، وحثت على بذل الجهود المنسقة للسيطرة على هذا الأمر. ونصحت السيدة مسعودة بضرورة إتمام عملية التجديد خلال الأشهر الستة الأولى من العام التالي، حيث تم ترخيص الأعمال صالحة لمدة عام واحد فقط من تاريخ إصداره. وفي حال لم يتم تجديد الترخيص خلال المدة المحددة فيجب تجديده قبل نهاية العام بعد دفع الغرامة المتوجهة على التأخير. وشرحت بالتفصيل عواقب العمل بدون ترخيص أعمال والعمل خارج نطاق الترخيص وعدم تجديد التراخيص في الوقت المحدد وعدم سداد الضرائب. ودعا السيد داوود إمباية مسؤول قسم الطاقات في مكتب التجارة والصناعة بإقليم شمال البحر الأحمر، والسيد صالح إبراهيم مسؤول وحدة التنمية الاقتصادية في مديرية فورو من جانبهم المؤسسات التي توقفت عن ممارسة نشاطها التجارية إلى إلقاء تراخيصها التجارية حسب الإجراءات، لأنه في حال عدم القيام بذلك يتوجب جعل المرء عرضة للضرائب المتراكمة. تخرج 191 شابا من بين 116 فتاة في عد غيح يوم 23 من إبريل من دورة تدريبية مهنية في مختلف المجالات. وأفاد مسؤول الاتحاد الوطني للشباب والطلبة في مديرية عد غيح السيد إبراهيم بارولي أن التدريب الذي تراوحت مدته ما بين شهرين و4 أشهر شمل تركيب الأنابيب وإصلاح المحركات والإسعافات الأولية وتصفيف الشعر. ودعا مدير مديرية عد غيح السيد هبتاي تسبازجين المتدربين على تطبيق القدرات المكتسبة أثناء العمل وتطويرها. وتفيد وثائق مكتب الاتحاد في المديرية بأن المكتب نظم دورات تدريبية مهنية لأكثر من 1200 شاب خلال ال5 سنوات الماضية. الأخبار العالمية بعد فاصل قصير. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أنه أعطى أوامره للبحرية الأمريكية باستهداف أي قارب يحاول زرع القمح في مضيق هرمز. يأتي ذلك في وقت تبذل فيه باكستان جهودا حسيسة لإقناع الجانب الإيراني بالعودة إلى طاولة المفاوضات، وسط تصريحات أمريكية وإيرانية متباينة تعكس حجم الهوة بين موقف الطرفين. وفي المقابل أكد الرئيس الإيراني مسعود بزكيان ترحيب بلاده الدائم بالحوار،
لكنه رأى أن استمرار الحصار والتهديدات هي العقبة الأبرز أمام أي مفاوضات جادة. في غضون ذلك استمر الحصار البحري الأمريكي على الموانئ الإيرانية، وقالت القيادة المركزية الأمريكية أنها أمرت 31 سفينة بالانعطاف أو العودة إلى الميناء في إطار الحصار. وفيما يتعلق بالشأن اللبناني، أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب تمديد وقف إطلاق النار بين تل أبيب وبيروت لمدة 3 أسابيع، مؤكدا أن جولة المباحثات المباشرة بين لبنان وإسرائيل في البيت الأبيض سارت بشكل جيد. علق النظام العسكري في النيجر خلال العام 2025 أنشطة نحو 2900 منظمة غير حكومية وجمعية تنموية محلية وأجنبية في خطوة تعكس تشدد السلطة تجاه عمل المنظمات في البلاد. ونقلت صحيفة فرنسية عن وزير الداخلية في النيجر محمد توبا قوله أن عبر التلفزيون الرسمي كنا عند 4700 منظمة غير حكومية، واليوم أصبح عندنا 1800 منظمة، مضيفا أن القرار يندرج ضمن تنظيف القطاع، وأن المنظمات مطالبة بالاصطفاف مع الأولويات الوطنية للتنمية. وتتهم السلطات في النيجر المنظمات غير الحكومية بانتظام بعدم الشفافية، كما تتهم بعضها بدعم الإرهابيين، في إشارة إلى الجماعات المسلحة التي تنشط في عدة مناطق من البلاد. كشفت ألمانيا عن أول استراتيجية عسكرية شاملة في تاريخها الحديث، معلنة تحولا جذريا في نهجها الدفاعي يضعها في موقع أكثر تقدما داخل حلف شمال الأطلسي، ويؤسس لدور قيادي أوسع في أمن القارة الأوروبية. وأكد وزير الدفاع الألماني بوريس بروستريس خلال عرض الوثيقة التي جاء تحت عنوان المسؤولية تجاه أوروبا أن برلين باتت تضع تطلع بمسؤولية أكبر داخل الحلف، مع خطة طموحة لتعزيز الجاهزية العسكرية ورفع قوام القوات المسلحة لتصبح الأكبر بين الجيوش النظامية في أوروبا. وتصف الوثيقة روسيا بأنها أكبر تهديد مباشر للأمن الأوروبي الأطلسي، محذرة من استعدادات محتملة لمواجهة دول الحلف، وهو ما يفرض على ألمانيا باعتبارها أكبر اقتصاد في الاتحاد الأوروبي تحمل مسؤولية خاصة في طمأنة الحلفاء وتعزيز قدرات الردع الجماعي، وخاصة على الجبهة الشرقية. التقى وزير خارجية تشيلي فرانسيسكو بريزا ماكينا بنظيره البوليفي فرناندو أراميو بداية عند معبر تشوانغو تامبو كامادو الحدودي ثم في لاباز، حيث أكد الجانبان عزمهما على تعميق التعاون ودفع العلاقات الثنائية قدما. وصرح بريز ماكينا بأن تشيلي ترغب في تعزيز التنسيق الثنائي بشأن مراقبة الهجرة وتحديث البنى التحتية الحدودية، وذلك في إطار الجهود المبذولة لمكافحة الهجرة غير النظامية والجريمة والمنظمة والاتجار بالبشر والتهريب والاتجار بالمخدرات. كما أشار إلى أن ممثلي قطاع الأعمال من تشيلي وبوليفيا قد التقيا واتفق البلدان على بدء مفاوضات بشأن اتفاقية تجارية جديدة. وتتصل العلاقات بين تشيلي وبوليفيا على مستوى فقط وليس الدبلوماسية الكامل منذ العام 1978، حين انهارت المفاوضات بشأن مطلب بوليفيا التاريخي بالسيادة على المحيط الهادئ. عناوين النشرة مرة أخرى: جولة ميدانية لتقييم برامج التنمية وتعزيز فرص الاستثمار بالإقليم الجنوبي. إحياء اليوم العالمي للمختبرات على مستوى البلاد لأول مرة. تدريب الشباب في عد قيح. طهران تتمسك بشروطها للتفاوض وتمديد الهدنة في لبنان. النيجر تعلق أنشطة 2900 منظمة محلية وأجنبية. ألمانيا تعدل استراتيجيتها العسكرية وعينها على روسيا. وصلنا إلى ختام النشرة التي قدمناها لكم من الفضائية الإريترية، وإلى اللقاء.